السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم الإخوان. إذا قررت أنه باش ندير نبقى انجستخي لي فيديو باسكو كاينين دي زيليف أنهم ما تتكونش عندهم كونيكسيون. حنا قررنا باش نتعاونوا ماشي مشكل. وكذلك كيبقاو لي لايف. لي لايف تتكون واحد الانتراكسيون كيكونوا أسئلة مباشرة. كيبقاو لي لايف. مي داكشي اللي غنبقى ندير لايف غنبقى نديرو ان شاء الله هنا ونلوحو لكم باش تكون افاده اكثر. وما تنساوناش بالدعوات الله يرضي عليكم. ان شاء الله الدرس ديال اليوم هو لي فونكسيون. ديجا بديت شرحت لا بارتي الاولى فيه هو لو دومين دو ديفينيسيون. غادي ان شاء الله غنعاود هاد لا بارتي هادي مي غنعاودها بريفمون بوغ غانيي لو طون تو سامبلومون. لاحظوا معايا. في هاد لا بارت في هاد الدرس ديال لي فونكسيون اون ا 4 بارتي. لو بروميير بارتي سي لو دومين de définition. D'accord? Deuxième partie, la parité. La troisième partie, pour la troisième partie, c'est la variation. Et la dernière partie, c'est tout simplement la représentation d'une fonction. La représentation d'une fonction. أول حاجة الإخوان اللي غنبداو بها إن شاء الله هي domaine de définition. بالنسبة première partie اللي هو domaine de définition. شنو هو الدومين ديفينيسيون؟ لاحظوا معايا الاخوان، ركزوا معايا الله يخليكم، حاولوا انكم تحطوا واحد الورقه والستيلو وسيروا معايا ايطاب باغ ايطاب. داكوغ. لاحظ معايا بالنسبه للدومين دو ديفينيسيون باش تفهموا مزيان هو انه كيمثلنا لا كارت ايدونتيتي متفقين ديال الداله، بمعنى هو بطاقه التعريف ديال الداله، يعني انه داك الداله تيكونوا بعض الاعداد ما معرفينش فيها. داكوغ. سيتادير باش تفهموا مزيان، باش تفهموا كيفاش ما معرفينش. باغ اكزومبل عطيتكم واحد لا فونكسيون f de x égale à racine, par exemple, x carré plus 1 sur x moins 1, par exemple. X, par exemple, on va chercher l'image de 1. L'image de 1, on va remplacer x par 1. 1 au carré, c'est 1, plus 1, 1 moins 1. 1 plus 1, c'est racine de 2. 1 moins 1, c'est 0. اللي كنعرفوا بان عدد على زيرو راه امبوسيبل في الماط، بمعنى فورم انديتيرميني، شكل غير محدد. يعني الا درتيها في آلة حاسبة غتطلع لك ايرور. داكوغ. هنا كنلاحظوا بان ان نادمي با اون ايماج باغ لا فونكسيون اف دو اكس. اذا واحد لا يقبل الصوره بالداله اف دو اكس. داكوغ. يعني هذا العدد واحد راه ما معرفش بهاد لا فونكسيون. حنايا قبل ما نجيو نحسبوا يعني هاد ليماج دو 1 كيكون عندنا قبل كنحددوا الدومين دو ديفينيسيون. في الدومين دو ديفينيسيون غنشوف بان راه واحد ما يمكنش نلقى ليماج ديالو. داكوغ. كيفاش؟ اذا اول حاجه الشباب عندنا اون فا ديفيني 3 فونكسيون. غنديفينيو 3 فونكسيون. البروميير فونكسيون هي لا فونكسيون بولينوم. راه غنزرب شي شويه حيت هاد اللايف ديجا راه مسجل فيه 40 دقيقه. داكوغ. فونكسيون بولينوم. شنو هي فونكسيون بولينوم؟ يعني داله حدوديه. داله حدوديه. بالنسبه فونكسيون بولينوم هما اللي كيتكتبوا سو لا فورم سويفون. بولينوم سيتادير راه ديجا شفتوهم انهم تيكونوا او بيان كنقولوا عليهم لينيير. صافي؟ يعني انهم لينيير. لاحظوا معايا. ملي كيتكتبوا اون جينيرال sous la forme suivante f de x, par exemple a1 x1 plus a2 x2 plus a3 x3 etc. Jusqu'au an x à la puissance n. هادو كيتسموا لي فونكسيون بولينوم. اللي كيتكتبوا على هذا الشكل كيتسموا لي فونكسيون بولينوم. بالنسبه لهاد لي فونكسيون بولينوم مالهم؟ هادو زوينين وساهلين في الخدمه. انا نشوف فونكسيون بولينوم. دومين de définition d'une fonction polynôme
دونك بالنسبه للدومين دو ديفينيسيون ديال لي فونكسيون بولينوم شنو هو تو سامبلومون هو ار. اش كتعني؟ لاحظ معايا اش كتعني ار. ار هو لونسومبل لو بلو غران، دونك هي اكبر مجموعه، حيت كنعرفوا كاين دي كاين كيو اكسيتيرا متفقين. دونك ان زد دي كيو ار داكوغ. دونك لونسومبل ار بمعنى اش تقول لك اش كتقول لك الدومين، بمعنى الا بغينا نكتبوا هذه الكتابه تنقولوا دي. لاحظوا معايا كندير هنا السميه ديال لا فونكسيون شكون هي. دونك اف باغ اكزومبل هنا اون جينيرال اف تنقول هي ار. وشنو هي ار الشباب؟ هي من موان لانفيني بلس لانفيني. اكزومبل باغ اكزومبل عندنا اف دو اكس 2 اكس بلس 1. دونك هادي سيت اون فونكسيون كي دايره بولينوم. الا قال لك استاذ شنو هو الدومين دو ديفينيسيون غتقول ليه تو سامبلومون دومين دو ديفينيسيون دونك ديال لا فونكسيون اف سي ار. علاش؟ الا قال لك جاستيفي فوت ريبونس غتقول ليه كار اف دو اكس est une polynôme. بولينوم واضح لانها داله حدوديه. واضح بمعنى اش كتعني؟ ان اي عدد كما بغى يكون جذر فيه الكسر فيه كما بغى يكون يعني ابارتيان ار. دونك راه عنده ليماج باغ هاد فونكسيون هذه اللي هي اف دو اكس. بمعنى اي عدد كما بغى يكون زيرو. دونك بغينا نحسبوا مثلا اف دو زيرو هي شحال؟ هي 2 فوا 0 بلس 1 سي 1 داكوغ. دونك ان اي دونك اديرها سي زيرو. دونك اي عدد كما بغى يكون كينتمي للونسومبل ار دونك راه انه ادمي اون ايماج باغ لا فونكسيون بولينوم. دونك هاد البروميير فونكسيون ساهله. دونك هاد الفونكسيون بولينوم زوينين وساهلين. دونك في الخدمه اللي عطاها لي استاذ كنشوفها تنجي ديريكتومون تنقول لي الدومين ديفينيسيون ار تو سامبلوم. نتمنى ان تكون هاد لابارتي مفهوم. دوزيام فونكسيون دونك deuxième fonction rationnelle. Fonction rationnelle, c'est-à-dire دالة جذرية. دونك شنو هي فونكسيون راسيونيل الشباب؟ دونك اللي هي تنقولوا عليها دالة جذرية. دونك فونكسيون راسيونيل ماشي دالة جذرية اي فيها الجذر، لا ماشي هكاك. هي اللي تيكون فيها الكسر، بمعنى هي اللي كتكون مكونه لنا من بولينوم. دونك تيكون عندنا باغ اكزومبل بي دو اكس سور كيو دو اكس. دونك هذه كتسمى فونكسيون راسيونيل يعني انها داله جذريه. بمعنى اون جينيرال بغينا نعطيو واحد ليكزومبل اون جينيرال. باغ اكزومبل عندنا ا اكس بلس بي سور سي اكس بلس دي. دونك هذه كتسمى فونكسيون راسيونيل. فيت اتونسيون بالنسبه لهاد لي فونكسيون راسيونيل راه تيكون عندنا واحد البروبليم. نعطيكم مثال بسيط الشباب. مثلا بحال هذا المثال، رجعوا لهذا المثال. دونك هذه لا فونكسيون هذه عندنا هنا راسيونيل اي راسيونيل. علاش؟ لان فيها الجذر. حنا غنشوفوا. دونك هنا شنو لقينا؟ بان كنخافوا انه ملي كتكون عندنا فونكسيون راسيونيل يعني ان الداله جذريه فيها الكسر كنخافوا ان المقام يكون كيخالف النصين انه يكون كيساوي الصفر. دونك الا كان عندنا في المقام صفر دونك راه امبوسيبل داكوغ. دونك هنايا من الناس كنخافوا بالنسبه لي فونكسيون راسيونيل هو انه كنخافوا من هادشي اللي كيكون في المقام خصو انه يكون دائما يخالف الصفر. الا كان كيساوي الصفر غيسبب لي مشكل. يعني كاع الاعداد اللي غنحسب ليماج ديالهم وغنلقاهم كيعطيوني في المقام صفر دونك غنقول بان هادوك راهم امبوسيبل ان نلقى ليماج ديالهم. دونك نادمي با اون ايماج. دونك تو سامبلومون هنا كي كنتعامل لاحظ معايا كندير واحد ليكريتور. دونك هنايا دي دو اف تنحل واحد لاكولاد تنقول ليه شوف كيلكو سوا اكس ابارتيان ا ار مي اسمع الفونكسيون هي كتهضر. دونك الفونكسيون كتعطي لي كونديسيون ديالها. دونك كتقول كيلكو سوا اكس ابارتيان ا ار مي هذه كتعني تيل كو او بيان مي شنو خصو يتحقق لنا؟ كتقول لك اودي داك العدد اللي غنحسب به اللي هو هاد اكس اللي غتدخلو انت باش تحسب الصوره ديالو خص ضروري انه اللي يعطيني في المقام يخالف الصفر. ان هذاك الشيء في المقام خصو يخالف الصفر. اش كديروا الشباب في ليطاب الثانيه؟ كتجي كتشد هذا وكتحل المعادله. دونك كتجي لهنا سي اكس بلس دي ايكال زيرو. دونك اكس غتلقاو هو موان دي سور سي. بمعنى الشباب هاد العدد اللي لقيتيه هنا كتساوي دونك موان دي سور سي هو اللي غيدير لنا المشكل. بمعنى الا جينا عوضنا هنايا هو اللي غيدير لنا المشكل. دونك هنا شنو نقول ليه؟ تنقول ليه دي دو اف هي ار كامله. دونك لونسومبل دو ار دونك كامل مي صوف العدد موان دي سور سي.
انا نعطي اكزومبل وغتفهموني الاخوان. شوف هذا الدرس دابا نعطي اكزومبل غتفهمني. وضحت معايا؟ دونك هنايا بمعنى هاد كتقول لي شوف الفونكسيون كتهضر لا كارت ايدونتيتي يعني بطاقه التعريف ديالها. انت كتشوف هاد دي دو اف دونك كتعتبرها بطاقه التعريف. كتقول لها شوف دونك شنو هما الاعداد اللي يمكن لي نحسب ليماج ديالهم. انت كتشوف هاد الكتابه كتعرف بان الاعداد اللي يمكن لك تحسب ليماج ديالهم هي ار كامله، ولكن الا دونك هذاك يعني صوف الا متفقين الا دونك موان دي سور سي. دونك هاد العدد دونك موان دي سور سي ما عندوش ليماج. اكزومبل باغ اكزومبل عندنا اف دو اكس باغ اكزومبل اف دو اكس ايكال 2x plus 4 sur par exemple 2 tiers x par exemple moins 6. دونك اول حاجه هذه فونكسيون الشبكه كي دايره فونكسيون دونك قلنا انها فونكسيون راسيونيل. علاش؟ لانها فيها كتكون دونك الفوق كاينه بولينوم والتحت كاينه بولينوم وبيان راه فيها الكسر تو سامبلومون. دونك بالنسبه لنا كي كنقول دونك بور ديتيرميني دي دو اف دونك دي دو اف شنو هو دي دو اف الشباب؟ دونك دي دو اف تنقول ليه quel que soit toujours on applique la relation d'accord donc quel que soit x appartient à r mais كتقول لي faites attention tel que خص يكون عندنا 2 tiers x moins 6 خص يكون toujours différent de 0. donc كنجي نقول الاستاذ on résoudre هاد l'équation suivante donc 2 tiers x moins 6 égale à 0. donc on va résoudre هاد l'équation donc on va obtenir à la fin donc غنمشيو بشويه ماشي مشكل. دونك هنا غنكملو دونك هاد موان 6 اللي ديتها ليها تبقى لنا 6 دونك اكس غيساوي لنا لاحظ معايا الشباب الله يرضي عليكم باش ما نضيعوش هادشي في الوقت. دونك 3 في 6 18 18 على 2 هي 9 داكوغ. اذا الشباب دونك لاحظ معايا هاد 9 هو اللي غيدير لنا البروبليم هاد 9 هو اللي غيدير لنا المشكل. دونك انه جميع الاعداد نقدر نحسب ليماج ديالهم الا هاد العدد 9 دونك هاد العدد 9 غيدير لي مشكل. دونك شنو تنقول ليه هنا دي دو اف دونك دي دو اف تنقول ليه دونك ايكال ار مي صوف العدد 9 اللي خرج لنا. بمعنى الا بغينا نعطيوها بمعنى انت لاحظ معايا لاحظ شنو هو ار هو موان لانفيني بلس لانفيني. دونك الشباب حنا راه نقدروا نحسبوا ليماج ديال جميع الاعداد الموان لانفيني بلس لانفيني الا واحد العدد هو غنديرو بالحمر يعني خط احمر اللي هو العدد 9. بمعنى غندير هنا بالخضر يعني الخضر دونك انه سلمي دونك غنديرو هنا بمعنى من موان لانفيني حتى ل 9 مرحبا تقدر تلقى ليماج ديالهم، ولكن 9 اللي غتنقصو من 9 حتى بليس لانفيني. دونك انا شنو تقول لي دي دو اف دي دو اف هي من موان لانفيني 9. ولاحظ معايا 9 خصني نخرجو عقل معايا الله يرضي عليك فيما تلقى ديفيرون خصك تخرج داك العدد لان انا ما يمكنلكش حتى تلقى ليماج ديالو اونيون من 9 بليس لانفيني وتنعرفو توجور بليس لانفيني موان لانفيني دونك راه توجور كيكونوا دونك خارجين. لاحظ معايا ها انت تبع معايا دونك ها انت باش تاكد من هادشي الا مشينا حسبنا ليماج ديال 9 حسب معايا ليماج ديال 9 دونك 2 fois 9 plus 4 sur 2 tiers fois 9 moins 6. Donc 2 fois 9 c'est 18 plus 4. 2 fois 9 donc on va simplifier par 3. 9 مع 3 تمشي تبقى 3 بجوج هي 6 moins 6 دونك تبقى لنا الفوق 22 sur 0. دونك راه امبوسيبل دونك نلقى ليماج ديال 9. واضح الاخوان؟ دونك لذلك كنقولوا هذا هو الدومين دو ديفينيسيون. داكوغ يلا دونك اون فا كونتيني. لاحظوا معايا الاخوان نعطيكم هنا واحد جوج ديال لي زيكزامبل الله يرضي عليكم وخدموا منا. دونك غندير معكم اكزامبل ثاني نديروا اكزامبل ثاني ابخي نعطيكم واحد اكزامبل. دونك باغ اكزامبل اف دو اكس بلاش ديروها باش ما نضيعش الوقت الله يرضي عليكم خدموهم وصيفطوهم ليا يلا. دونك باغ اكزامبل عندنا x moins 1 sur 2x carré moins 3x moins 2 يلا. دونك بغينا نلقاو الدومين دو ديفينيسيون دونك اللي لقاها يصيفطها ليا داكوغ. دونك la question déterminer le domaine de définition. Donc la troisième fonction donc d'abord بقات la dernière fonction donc la fonction alors on va donc on a قلنا troisième fonction irrationnelle عفوا sont irrationnelles. دونك هاد لا فونكسيون ايراسيونيل بالعربيه هي داله جذريه. دونك شنو هي فونكسيون ايراسيونيل؟ دونك قلنا هي داله لا لا
لا جذريه. دونك بمعنى هي اللي فيها الجذر. داكوغ. دونك فونكسيون ايراسيونيل هي الداله اللي فيها الجذر، يعني باغ اون جينيرال هي كتكون اف دو اكس غاسين بي دو اكس. متفقين؟ باش نزيد نعمم اكثر باش تفهموا، دونك هي غاسين باغ اكزومبل ا اكس بلس بي. دونك الشباب حنا اش كنخافوا بالنسبه للجذر؟ دونك كنخافوا بالنسبه للجذر هو انه نطيحوا في عدد سا، هادي راه بي ماشي 6. دونك كنخافوا بالنسبه للجذر هو اننا نحسبوا ليماج ديال واحد العدد ونلقاو انه كيعطيني بداخل الجذر كيعطيني السالب. باغ اكزومبل نعطيكم اكزومبل، مثلا عندنا اف دو اكس كتساوي لنا باغ اكزومبل 2 موان اكس. دونك هادي سي اون فونكسيون ايراسيونيل. باغ اكزومبل قلت لك حسب لي اف دو 1، دونك هي 2 موان او بيان 2 3 عفوا، دونك 2 موان 3 دونك هي موان 1. وكنعرفوا بان هذه راه دونك ماشي صحيحه في الماط. داكوغ، لان داخل الجذر خصو يكون دونك في الداخل الجذر خصو دائما يكون موجب، بمعنى ان 3 نادمي با اون ايماج باغ هاد لا فونكسيون اف دو اكس. دونك كيفاش نحدو هنايا؟ لاحظ معايا اش تقول لك لا فونكسيون، كتقول لك دي دو اف. لاحظ معايا، رجع لهنايا، دونك هذا اكزومبل باش تفهموني. داكوغ، دونك رجع معايا، قلنا دي دو اف دونك كيلكو سوا اكس ابارتيان ا ار. فونكسيون كدوي كتقول لك شوف كيما بغا يكون اكس ابارتيان ا ار مي تيل كو، دونك هذاك يعني تيل كو او بيان صوف كونديسيون. دونك لا كونديسيون ديال الفونكسيون كتقول لك الله يرضي عليك، شوف كتقول لك هذاك العدد اللي غتحسب ليماج ديالو خصو دائما يعطيني ما بداخل جذر موجب. دونك خصو يكون عندنا ا اكس بلس بي خصو يكون موجب. واش ما نقدرش ندير او ايكال؟ نقدر، علاش؟ لان كنعرفوا واش بلا طحنا في جذر صفر راه هو صفر. دونك وكنسد. اذا اش كدير؟ كتجي تحل هاد لينيكواسيون. داكوغ، غنديرو اكزومبل وغتفهموني يا شباب. لاحظ معايا، دونك هنايا اكزومبل باغ اكزومبل اف دو اكس ايكال راسين 3 اكس كاري. باغ اكزومبل نديرو 3 اكس، نديرو واحد من المثال اللي هو سامبل، ابخي ندير واحد المثال اللي هو نديرو فيه دونك ليكواسيون دو دوزيام دوغري. داكوغ، لاحظوا معايا اخوان، دابا هنايا دي سي اون فونكسيون ايراسيونيل. دونك دي دو اف كنقول الاستاذ كيلكو سوا توجور مهما يكون اكس ابارتيان ار، مي خص يتحقق لنا واحد الشرط. رجع معايا لهنا، ما بداخل الجذر هو هذا، دونك هو هذا ما بداخل الجذر خصو يكون موجب. 3 اكس موان 9 خصو يكون اكبر من او يساوي صفر. غير قبيله كانت عندنا ايكواسيون، دابا عندنا ان ايكواسيون. دونك غنجي هادي غندير 3 اكس موان 9 دونك سيبيريور ايكال زيرو، وغنحل هادي ليكواسيون عاديه الاخوان. ما غنحتاج هنا الطابلو دو سين. علاش ما نحتاجش الطابلو دو سين؟ لان تو سامبلومون دو دوغري 1 من الدرجه الاولى، وقتاش نحتاج الطابلو دو سين؟ الا كانت عندي دو دوزيام دوغري. دونك غتكون عندنا هي 3 اكس سيبيريور 9 دونك على فا دونك 3 نقسم عليها 3 موجب، دونك يبقى لوردر دونك كيما هو، يعني الترتيب ما غيتغيرش. دونك غتبقى لنا هي 3 حيت 9 على 3 هي 3. اش كتعني؟ كتعني انت لاحظ معايا ديما دير واحد الضغوط وباش تبان لك. دونك هنا عندنا من موان لانفيني بلس لانفيني، دونك هنا عندنا 3 كيدير اكس اكبر من او يساوي 3، يعني ان اكس كيتواجدنا في هذا الانترفال. وبما انه كون عندنا او ايكال يعني غندخل هذه، متفقين؟ دونك غندخلها كندير هنا دائره، متفقين؟ دونك شنو هو الدومين دو ديفينيسيون؟ دونك دومين ديفينيسيون هو 3 حتى بلس لانفيني. وعلاش دخلتها تو سامبلومون؟ حيت عندنا او ايكال. يلا دونك نعاود ندير واحد المثال، نعاود ندير مثال هكذا باش تفهموني الاخوان. دونك مثال، لاحظ معايا اف دو اكس ايكال باغ اكزومبل راسين باغ اكزومبل 2 اكس كاري باغ اكزومبل بلس 2 اكس موان 1. دونك بغينا نحلو هادي، بغينا نعرفو الدومين دو ديفينيسيون. دونك الدومين دو ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون دونك دي دو اف دائما بويسكو هادي اون فونكسيون ايراسيونيل. دونك نقول quel que soit x appartient à R, d'accord, quel que soit x appartient à R, mais خص يكون عندي هنايا ما بداخل دونك الغاسين خص يكون توجور بوزيتيف. دونك 2 x كاري بلس 2 x موان 1 خص يكون سيبيريور ايكال ا 0. اخوان دابا غنجي نحلو هاد لينيكواسيون. دونك 2 x كاري بلس 2 x موان 1 سيبيريور ايكال ا 0. تبعوا معايا الله يرضي عليكم. دونك هادي ايكواسيون دو دوزيام دوغري.
دونك باش نحل هاد التيب ديال هاد لي زيكواسيون الله يرضي عليكم شنو خصنا ندير؟ خصني اول حاجه نتبعوا لي زيتاب دونك الدرس ديال لي زيكواسيون لي نيكواسيون كنجي كنحل هاد ليكواسيون اول حاجه كيخصني نقلب على الحلول ديال هاد البولينوم اللي عندنا هنايا دونك كندير ايكال 0 داكوغ اذا اش كندير ابخي كنجي نحسب دلتا دونك دلتا كاملين كتعرفوا هو شنو هو بي او كاري موان 4 ا سي دونك دلتا دونك بي هو شحال عندنا بي هو جوج او كاري دونك هنايا غندير او كاري حيت عندنا بلو عندنا موان 4 فوا ا هو 2 و سي هو موان 1 دونك دلتا دونك هي 4 دونك موان افيك موان دونك سي بلوس داكوغ 4 فوا 2 8 دونك تعطينا هي شحال هي 2 دونك 2 بوزيتيف دونك ليكواسيون هاد ليكواسيون ادمي de solution sont دونك هاد المعادله كتقبل لنا جوج ديال الحلول دونك عندنا x1 هو موان b بلس راسين دلتا سور 2 دونك موان b دونك b هو شحال عندنا الشباب ها هو b هو هذا لاحظ معايا a b c دونك عندنا b هو 2 دونك افيك موان تولي موان 2 بلس راسين دونك دلتا هو 12 سور 2 فوا a كومبيان الشباب هو 2 دونك هنا x1 دونك هي موان 2 بلس دونك شنو هي جذر 12 جذر 12 هي 4 في 3 في 3 وهاد 4 غتخرج تولي هي 2 جذر 3 متفقين دونك تولي هي 2 جذر 3 جوج هي 4 دونك x1 دونك اون فا سامبليفي 2 باغ 2 باغ 2 دونك هنا اللي ما فهماش غيعمل متفقين وغتبان ليه دونك موان 1 بلس راسين 3 سور 2 وبالنسبه للحل الثاني الشباب شنو تيكون هو موان بي موان راسين دلتا سور 2 شنو غنديرو ما غنمشيش نعاود نفس الخدمه بلاصه البليس هنا دونك غنجي ندير هنايا دونك غنخلي نفس الحل يعني هنايا بلاصه البليس غندير موان ها انت هنا غتكون موان داكوغ دونك غتولي عندنا هي موان 1 بلس راسين 3 سور 2 دونك ابخي كندير طابل دو سين دونك بالنسبه للطابلو دو سين لاحظوا معنا الاخوان دونك هنا كنديرو x موان لانفيني بلس لانفيني ديما تندير الحل الصغير دونك الحل الصغير باين هو هذا موان 1 موان راسين 3 سور 2 وشكون اللي يتبعوا دونك يتبعوا الحل هذا هما باش نأطرهم لكم الشباب دونك يتبعوا هذا الحل علاش هنا عرفت هذا هو الصغير لان هذا فيه موان دونك موان مع الموان يعطينا عدد نيجاتيف هنا بلس مع الموان دونك يقدر يكون بوزيتيف يقدر يكون نيجاتيف مي راه باين انه يعطينا يكون كبر من هذا دونك يكون موان 1 بلس راسين 3 سور 2 دونك غندير هنا كتنعدم هنا كتنعدم داكوغ دونك هنا شنو عندنا الشباب دونك غندير هنا ليكواسيون اللي عندنا دونك ليكواسيون اللي عندنا هي 2x كاري دونك بلس 2x موان 1 صافي هادي موان 1 دونك 2x كاري بلس 2x موان 1 دونك اش كنديرو هنايا اونتر لي دو راسين لوبوزي دو ا دونك ا هو شحال الشباب هو 2 دونك 2 كي داير بوزيتيف دونك هنا لوبوزي ديال ا ديال بوزيتيف و نيجاتيف دونك هنايا على الاكستيريور كنديرو اشارات ا دونك سين دو ا دونك هنا الشباب كنرجعوا راحت معايا دونك انت شنو الشرط عندك ديال لينيكواسيون خصها تكون سيبيريور ايكال 0 كنمشي في طابلو دو سين كنشوف وقتاش تكون سيبيريور و ايكال 0 داكوغ دونك انت لاحظ معايا دونك وقتاش كتكون في هذا المجال وفي هذا المجال يعني هذا المجال هذا وهذا المجال دونك اش كدير دو اف دونك تجي تستنتج من طابل دو سين دونك هي موان لانفيني موان 1 موان راسين 3 سور 2 وهنا الله يرضي عليك شنو عندك هنايا عندك هنا كتنعدم ثاني حاجه هنا شنو عندك او ايكال دونك بما ان عندك او ايكال ستريكتومون غادير هنايا لانتيغرال فيرمي دونك حتى هنا كذلك موان 1 بلس راسين 3 سور 2 بلس لانفيني دونك هذا هو الدومين دو ديفينيسيون واضح الاخوان اذا نعاود نعطيكم واحد المثال دونك اخر مثال اللي غندير بالنسبه للدومين دو ديفينيسيون وغنلوح لكم الله يرضي عليكم التمارين وخدموهم ليا واللي خدم شي حاجه عطيني الصحه عليه يلا دونك نكملوا دونك هنايا بالنسبه يلا اذا دابا نعطي واحد المثال دابا اش غنعطي في هذا المثال غنعطي واحد لا فونكسيون كتجمعنا فونكسيون راسيونيل اي فونكسيون ايراسيونيل غنشوفوا كيفاش نتعاملوا معها ها انت لاحظ معايا عندنا اف دو اكس ايكال باغ اكزومبل 2 بلس اكس
sur racine par exemple 9 x carré moins 25. d'accord. دونك هذه واحد الفونكسيون فيها الجذر وفيها الكسر. دونك راها فونكسيون راسيونيل اي راسيونيل، يعني كتجمع لنا جوج ديال لي فونكسيون. دونك انا دي دو اف، لاحظ معايا الاخوان. دونك انا دي دو اف هو شنو؟ دابا اول حاجه كنجي نهضر مع راسي كنقول انا مناش كنخاف، كنخاف من هذا الشيء هذا. خصو يكون انه خصو يكون انه يكون كيساوي لنا صفر. وثاني حاجه مناش كنخاف لا يكون انه سي انفيريور ا زيرو. دونك الا كان انفيريور ا زيرو راه يكون عندي مشكله الاخوان، لان ما بداخل الجذر خصو يكون دائما موجب، ولا كان كيساوي صفر خصنا كنعرفوا بان دائما الكسر دونك خصو يكون المقام يخالف الصفر. دونك هادو هما جوج تخوفات ديالي، واضح؟ اذا لاحظ معايا، اذا شنو تنقول الاستاذ؟ تنقول هنايا كيلكو سوا اكس ابارتيان ا ار، واضح؟ مي تنقول تيل كو شنو خصو يتحقق لنا؟ خصو يكون عندنا 9 اكس او كاري موان 25، خصو يكون شنو؟ واش سيبيريور ولا ديفيرون؟ لاحظ معايا. دونك حنا قلنا خصو يكون ها هو خصو يكون سيبيريور ا زيرو. علاش خصو يكون سيبيريور؟ لان عندنا الجذر، متفقين؟ ولكن واش ممكن ندير او ايكال؟ لا، حيت هادشي الا كان كيساوي صفر راه مشكله، حيت جذر صفر الشباب هو صفر. دونك انا غندير ستريكتومون. لاحظ معايا، فين ما يكون عندك هنايا تلاقاك داله ايغاسيونيل مع غاسيونيل، اش غدير؟ ولا كانت عندك هذيك الداله غاسيونيل يعني عندك في المقام، دونك كديرها انها ستريكتومون ا زيرو ماشي او ايكال. دونك تو سامبلومون، واضح الاخوان؟ هادشي اللي كاين. اذا لاحظ معايا، او بيان دونك كنجي هنا كنحل هاد لينيكواسيون. دونك كندير هنا 9 اكس او كاري موان 25، دونك سيبيريور ستريكتومون ا زيرو. اش كندير؟ دونك هادي ايكواسيون دو دوزيام دوغري، كنجي ندير طابل دو سين بطبيعه الحال. دونك قبل ما ندير طابل دو سين كيجي خصني نحل المعادله. دونك هادي باينه ايدونتيتي غوماركابل نيميرو 3، بلا داعي انني نحسب دلتا. دونك هي 3 اكس او كاري 5 au carré égale à 0. Donc il y a 3x moins 5 facteur 3x plus 5. Donc هذه مستبقة هامة، واضح؟ دونك إلا كنعرفو مستبقة هامة، دونك إلا كانت عندنا a au carré moins b au carré، دونك هي a moins b facteur de a plus b. دونك اش باش كنجي ندير؟ دونك كنجي ندير طابل دو سين. دونك ها هو، دونك أول حاجة نلقاو الحلول. دونك عندنا 3x moins 5 égale à 0 أو 3x plus 5 ايكال ا زيرو. دونك انا غنلقاو اكس هو 5 تيغ، وهنا غنلقاو اكس هو موان 5 تيغ. الله يرضي عليكم، هاد الحساب راه ساهل ما نضيعوش فيه الوقت. اذا هنا غنجي ندير طابل دو سين. اذا هنايا لاحظ معايا، بالنسبه للطابل دو سين عندنا اكس، عندنا هنايا برودوي ديال دو بولينوم. دونك غنديرو هنا الاولى 3 اكس موان 5 و 3 اكس بلس 5. عاد غندير هنايا شكون هي؟ دونك هاد 3 اكس موان 5 و 3 اكس بلس 5 راه هما اللي غيعطيوني 9 اكس. دونك غندير برودوي ديالهم 3 اكس موان 5 فوا 3x plus 5 صافي، كندير البرودوي ديالهم. اذا لاحظ معايا، دونك راه هاد 3x moins 5 3x plus 5 راه هي من جايه هنا في x او كاري باش ما تلفوش موان 25. دونك انا كندير موان لانفيني هنا بلس لانفيني، واضح؟ اذا لاحظوا معايا، اذا تبع معايا هنا الله يرضي عليكم مزيان. دونك هنا عندنا 3x moins 5. دونك شنو هو الحل ديال 3x moins 5؟ ها هي 3x moins 5 الحل ديالها هو 5 تيغ، هنا تكون كتنعدم هنايا. دونك 3 اكس موان 5 كتنعدم 5 تيغ. وبالنسبه ل 3 اكس بلس 5، هاي 3 اكس بلس 5 فين كتنعدم هنا؟ في موان 5 تيغ، ها هي موان 5 تيغ. وديما كندير الصغير على الكبير، واضح؟ اذا لاحظ معايا هنا غندير دوبار الشباب. علاش غندير دوبار؟ حيت علاش؟ تو سامبلومون حيت عندنا هذه هي 9 اكس او كاري موان 25، ها فين كاينه الاخوان، واضح؟ كاينه في المقام. دونك خصني ندير انها شنو؟ تكون تخالف دونك دوبار. اذا هنايا اش كندير الاخوان؟ دونك هذه بولينوم دو دوغري 1، كلشي اشارات ا. دونك هنا اشارات ا، دونك اشارات ا اشارات ا. دونك هنا تكون بوزيتيف بوزيتيف بوزيتيف. لاحظوا معايا الاخوان، اذا هنايا باش نديرو ها انتم باش تعرفوا، باش نقولوا شي واحد تيتلف. دونك هنا غتمشي تاخذ باغ اكزومبل من موان لانفيني، دونك كاين زيرو. دونك الا عوضتي زيرو غتخرج لنا نيجاتيف، عفوا هنا بلس زيرو زيرو. على اليمين اشارات ا، على اليسار عكس اشارات ا. كذلك هنايا الا خدينا باغ اكزومبل دونك هنايا باش تعرفها انت، لاحظ معايا هنا راهي غلطت الاخوان. دونك هنا قلنا على اليمين دائما على اشاره ا، على اليسار عكس اشاره ا. دونك باغ اكزومبل هنا شنو كاين؟ مثلا كاين 5، خذ 5 مثلا، خذ 5 وعوض هنا 3 فوا 5 15 15 موان 5 دونك سي 10. دونك بوزيتيف، دونك هنا تكون بوزيتيف. من هنا لهنا خذ واحد العدد اللي هو ساهل. باغ اكزومبل خذ موان 1، موان 1 كاين هنايا. دونك الا خديتي موان 1، دونك الا خديتي باغ اكزومبل اي عدد، دونك غتكون هنايا هنا عفوا هنا واحد الخطا بسيط، هنا راه نيجاتيف هادي، داكوغ. اذا لاحظ معايا هنايا
هنايا كي داير موجب دونك غتكون هنا بوزيتيف. لاحظ معايا الا خديتي هنا واحد العدد، اذا انا خديتي هنا موان لانفيني موان 5 خديتي واحد العدد باغ اكزومبل اللي هو سالب. مثلا خد باغ اكزومبل مثلا على سبيل المثال هنا راه موان 5 تيغ. دونك انا دائما انت لاحظ معايا اون جينيرال على اليمين اشاره على اليسار عكس اشاره دونك غتكون هنايا نيجاتيف. انت باش تاكد منها خد باغ اكزومبل موان 1. الا عوضتي هنا بموان 1 دونك شنو تعطيك هنايا 3 فوا موان 1 دونك شحال هي؟ دونك 3 فوا موان 1 ها هي 3 فوا موان 1 بلس 5. دونك 3 فوا موان 1 سي موان 3 بلس 5 دونك تعطينا بوزيتيف. مي موان 1 راه ما كيتواجدش هنايا عفوا ياك، دونك موان 1 كيتواجد هنا. فهمتوا الاخوان؟ دونك ها هو راه بوزيتيف. دونك الا خديتي مثلا واحد العدد مثلا موان لانفينيتي موان 5 تيغ مثلا ناخذو على سبيل المثال الا خديتي 0 راه كيتواجد هنايا واضح. اذا هنايا 3 اكس دونك ناخذو باغ اكزومبل ناخذو مثلا واحد العدد اللي يكون صغير دونك ناخذو موان 7 تيغ. دونك موان 7 تيغ راه كيتواجد هنايا. دونك يلا دونك نعوضو دونك نجي ندير 3 فوا موان 5 تيغ موان 7 تيغ بلس 5. غنمشينا 3 مع 3 تلقى لنا موان 7 بلس موان 7 بلس 5 موان 7 بلس 5 هي موان 2. لاحظوا معايا دابا انايا صراحه هادشي كاع ما ديروه نتوما. ها انت على اليمين اشاره ها هي على اليمين